Ça y est بالخوف كبرت، هذا العام تطلع لل CEM ياك. شي انا كبرتي تاني كبرتي وداك النيف راه غير يزيد يكبر معاك. يا عيب يقولوا هكا الوحدة كبيرة يا. معليش خليه، شراكم تقراو يا درا وراكم واصلين وكاع في ال programme؟ كي دايرة ريك غادي تعش قرايه تعش خلينا من القراية، شي نديرو بالقرايه في ال milieu رانا غاية. لا انا بديت نخاف اختي، ها والله دوك يزيد شوية يقول لي عطيني ال numéro ولا كش حاجة، ها شوية ها. ندير لهم عندي ما ندير بال numéro، ما عنديش كريدي على بيها، بصح عندي فيسبوك وكاع اللي بغيتي منه. اييه شتي كي ولينا سايبين على بالك اللي قدهم هادو اللي قده الشيرات راهم يدو اللي قدنا. ايوا حنا قعدنا شغل كيما هكا ما فهمتش والله. كي راك مسمي فيسبوك تاعك؟ قولي بالك نحوس عليك نتشاتشي معاك. ايوا حوسي لي، يعني كاتبه ملصق البعوشه هكا، تلقايني داير فوتو تاعي وكاع تما كيما هكا واقف هذيك في ال port، كي كنت في ال port. اي البعوشه ان شاء الله تدخل لك من نيفك تخرج لك من ودنيك، ان شاء الله تهبلك وتشد الجيل اللي راه يتكاثر، ما فهمتش انا. زعما الشيله هذه زعما الجيل منا، اي انا نخرجها لك راس راس، déjà دابزيني تشوكي نرفدك بنفضه نخبطك على الارض. هيا انا تشوفيني كيما هكا وكاع مالكي بحجره للراس اللي غادي نلاقي لك برا وعسي هكا قدك راهم متزوجين راهم بولادهم، ماشي راهم قاعدين كيما هكا وتقول لي نتشاتشي وكاع. روحي شوفي راك كي دايرة باينة واحد ما شافش فيك باينة. لا نوض نزيد معاه شوية باكي عقدني، ها والله نزيد معاه شوية ça y est déjà العقد اللي راهم فيا ونزيد هيا. باي.